وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا، واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. فسددوا أي الزموا السداد، وهو الصواب وهو التوسط والاعتدال والقصد بلا إفراط ولا تفريط. رسول الله الرحمة المهداة، شريعته كلها رحمة. النبي صلى الله عليه وسلم يرسم لنا مبادئ التعامل مع غير المسلمين في مجتمع الإسلام من خلال عدة مبادئ. هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيرا حتى يستدين؟ ولماذا استدان؟ تيسير تسامح، أخلاقه وصفاته رحمة. نعيش معا في رحاب سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نتعلم من أقواله ونقتدي بأفعاله ونترسم خطاه، ونحاول أن نكون على مثل صفاته صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى، سمحا إذا قضى. معاملاته رحمة مع المسلم وغير المسلم. كل العلوم مبدأها من إدراك الاختلافات الموجودة في أفراد هذه العلوم. فعلم النحو مثلا، الإنسان إذا أدرك تغير واختلاف أواخر الكلمات العربية إعرابا وبناء ورفعا ونصبا وجرا وجزما، أصبح عالما في النحو. كثير من الناس يظن أن الإسلام فقط هو مجرد أداء العبادات، لكن هناك جوانب أخرى إلى جانب العبادات، وهذه الجوانب هي ما دلنا عليها النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. اهتمامه بالنبات ورفقه بالحيوان والطير رحمة. في ظلال هذه الرحمة نعيش مع سلسلة حلقات الدكتور خالد عبد الرازق، أستاذ الحديث والسيرة النبوية في الجامعة الإسلامية وجامعة الأزهر.